أيها البحر، عندما تقف أمام بحر متلاطم الأمواج وتسمع هدير البحر الرخيم وتنتشي بنسيم هوائه العليل ويبرق نور الشروق في عينيك أو يشع فيه غياب الشمس الأصيل وترى السفن مواخر فيه والمنائر رواسي ويلامس جسدك قطرات تلاطمت على صخور شاطئه، أو حينما ترى كثيب الرمل البحري الخاشع أو ولوج الشمس في أعماقه، يعتريك خشوع أمام عظمة البحر وأسراره، فماؤه مداد وشاطئه أمان وشروقه رحمة وغروبه كمال وأمواجه فيض ومده خير وجزره سير وكمال ونسائمه هدايا وقطراته حنين وأعماقه دفء أسرار وملاذ أبرار، وسفنه المواخر أرزاق ومنائره ثوابت وأسس ومخلوقاته جود وعطاء. فالسلام على البحر في أسراره، والسلام على البحر في أرزاقه، والسلام على البحر في هدايته، والسلام على البحر في أعماقه، والسلام على البحر في خيره وتكامله. سلام عليه من خلق مطيع أفنى حياته في طاعة ربه وحب الآخرين ورحمة الله وبركاته. بحر كلما شربنا منه تقنا إلى مائه وفيضه، وكلما أبحرنا فيه اكتشفناه أكثر وأكثر. نجا فيه المحبون وغرق فيه المبغضون، وهرب منه الهاربون وخرج منه الخارجون، ووصل إلى بر أمانه العارفون. ذلك البحر هو مرجعي وقائدي وسيدي ووليي ومنقذي ووالدي وأبي محمد الصدر رضوان الله تعالى عليه وعلى نجليه أخوي الشهيدين. هو البحر في عظمته، والنهر في سكونه، والشمس في نورها، والقمر في هدايته. لكن قد أعمى الشيطان أبصار بعضنا فابتعدوا عن نهجه وزلوا عن وصاياه وخرجوا عن منهجه، فصيروا من حياته قصة انتهت، ومن استشهاده حادثة انمحت، ومن وصاياه فترة انقضت، ومن جهاده أسطورة انجلت، ومن علمه أسطر انمحت. يا من لا تعرف الصدر، يا من لا تعرف الصدر. الصدر سليل العلم عدو الجهل، الصدر مثال الطاعة
بعيد المعصية. الصدر مريد الآخرة، رادع الدنيا. الصدر محب العبادة، مبغض الغفلة. الصدر قائد الجهاد، محارب الفتنة. الصدر موحد الإسلام، المندد بالفرقة. الصدر خادم الفقراء، قامع الفساد. الصدر عاشق الحق، كاره الباطل. الصدر محب الشعوب، مستنكر الطغاة. الصدر ناصر المظلوم، مسقط الدكتاتور. الصدر مطالب بالأسلمة، مندد بالعولمة. الصدر خيمة المؤمنين، كاشف المتسترين. الصدر خير الزاهدين، مبعد الدنيويين. الصدر تاجر الآخرة، زاهد الدنيا. الصدر مناصر المعتقلين الأبرياء، باغض المعتقلين الأشرار. الصدر حنون على المطيعين، غضوب على العاصين. وهنا أقف بين يديك يا والدي، أقدم ذنوبي لله سبحانه وتعالى وتقصيري. سيدي لا تأخذني بما فعل بعض منا. سيدي لا تؤاخذني بصراع بعض أتباعك. سيدي لا تؤاخذني بجهل بعض أتباعك. سيدي لا تؤاخذني بغفلة بعض أتباعك. سيدي لا تؤاخذني بتكبر بعض أتباعك. سيدي لا تؤاخذني بانشقاق بعض أتباعك. فالقوم قد أخذتهم الدنيا وابتعدوا عنا. سيدي إن لم يكن هؤلاء يستحقون منك الغفران عند ربك، فالمخلصون يستحقون، والمحبون يستحقون، والثابتون يستحقون. اللهم انصرهم وثبتهم، وسأبقى لنهجك متبع وإن اعتزل، وسأبقى لمن ثبت على نهجك من المحبين وإن اعتزلت، وللعاصين والخارجين من الهادين. فوالله إنما ألقي على عاتقي من أمانة لكبير، وإنما حدث لعظيم، ولما يقع من تقصير لجلي، وما يراق من دم بريء في أرض العراق لمحزن، وما يحدث من سكوت رعايانا الذين حكموا فينا لمستنكر مستهجن. وإنا لله وإنا إليه راجعون، والعاقبة للمتقين. أخوكم مقتدى الصدر.